انا جاي اقول مبروك على السلامه. طب اتفضل اتفضل يا عم خميس. انا وعدت اعمل فستان الفرح بايديا ووعد الحر يدين عليه. ليه انا فستان فرح؟ ليه انا؟ ده انت عروسة الاحلام، احلام كل راجل. ده انت عروسة الدنيا كلها. انا عروسة مع وقف التنفيذ يا عم خميس. لا ما تحرمنيش من هنا فصل فستانك. راح يجي اليوم اللي تلبسيه وساعتها ابنتك خميس عصفور. لازم يعني يا عم خميس؟ عشان خاطر ست تفاح بيوم ما هتلبسيه هيبقى يوم فرحي انا. طيب يا عم خميس عشان خاطرك انت بس. انا احسن خياط فساتين، اسالي عني. انا قص ضرب رجلي بس الزمن، العين بصيره واليد قصيره. خلاص يا عم خميس. ربنا ما يحرمنيش من عصفك ابدا يا ست تفاح. طب استناني ما تمشيش، ما تتنقلش الا لما ارجع لك. روح يا تفاح، ربنا يقابلك ولاد الحلال.